بصل، لحم الدجاج، نضيف عليها شوية زيت، شوية بابريكا، شوية بزر، خرقوم، زنجبيل، شوي معدنوس، قليل من السمن الحار، نديها على نديروها على البوطة، شوية زيت، بلدي أو ملح، بالنسبة للفول حيدوا له هذا، انا عندي الفول يعني طايب يعني واصل، ويعني العظمة ديالو العظمة اللي تكون في الوسط يعني تكون قاسحة. دابا غادي نسلكو، شوية ملح، نديروه يتسلق الراسو على النار، بالنسبة للخضر اللي شكلت انا خواتي، بالنسبة للخضر ديالي عندي هنا الجزر، عندي هنا البطاطا الحلوة، عندي هنا الملفوف، الكرنب، واحد الفلفلة حارة اللي ياكل الفلفل، وهنا القرع الأحمر، القرع الأخضر، كورجات، المطيشة، اللفت، صافي. وعندي الفول راه درتو، راهي لفت قلت لها الفول درتو راهي يعني درتو راهي يغلي فوق الماء، يعني باش نديرو له واحد الغليه ولا زوج باش نخليها الراس والفول، حيت الفول الا درناه مع الخضره يكحلها لنا. خواتي غادي نضيفو المطيشه، نضيفو الجزر، ندخل اللفت، ندخل الملفوفات او الكرنب،
نضيفوا المطيشه، وحده قطعتها وحده حكيتها. صافي دابا غادي نرويو بالماء ما يكون سخون. ندير له واحد 15 دقيقه ونضيف الخضر، نضيف الخضر المتبقيه اللي طاب، الخضره اللي طاب دغيا. نسدو عليها باش نديرو الكسكسو الفوق باش يعني بلا ما تصدعو راسكم، يعني وحده وغادي ندير فيها بالنسبه للقارع غادي ندير لها شويه الملح، ضروري شويه الملحه، هي الى الا ما دخلهاش الملح تجي باسله. ندير لها الملح على راسها وندير لها شويه الكمون. شويه الكمون هكا، وهي ما خصهاش طيب بزاف، خصها غير واحد شويه. نخليوها هكا حتى تشرب الخضره كامل، هي اخر ما طاب في الخضره. خواتي الماء ديالنا غليان، ونحاول ندير واحد شويه ديال الماء هكا، ماشي بزاف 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 بزاف، شويه المهم نبلو هكا البال. هذا يسرع لنا غير عمليه الطوفار، يعني يكون في ساعه ديال الفورنا. ضروري يكون الماء يعني سخون. بلات القدره ديالنا غلات اللي فيها الدجاجه، كنديروها الطريقه ونخليوها هذا الكسكسو هنا، نخليوها الكسكسو هنا يشرب هذا الروح، يشرب هذا الماء ديالو هكا، كيساعد في سوتو واحد الا كان زربان كيساعد، يعني يساعد بزاف في سايت فور. ديجا انا درت له الملح، نخليوه هكا هكا، ونحلو دوك العقد ديالو هكا. ديجا درت واحد راه تفور وندير تاني. هذا الاصفر غير المرق ديال
يعني القدره المرق ديالها كيطلع لفوق. دابا غادي ندير له شويه الماء، الماء دابا غادي ندير له غير شويه شويه يعني حيت ديجا حاولوا غير كل مره نديروا له شويه الماء باش ما ديجا راه سينو غادي يجيكم مجن. غادي نخلي شويه يرتاح هكا، خواتي بالنسبه للفول درت له شويه الكمون ودرت له شويه المرق ديال الخضره ورديته يطيب الراسو. خواتي بالنسبه للخضره صافي طابت، قولي قريب طابت، حيد ديك الدجاجة ورد زدت القارع الأخضر والقارع الأحمر، وغادي دابا نزيد نروي شوية بالماء ونرجعو يطيب الكسكسو ديالنا. صافي نديرو نحاولو نرجعو الخضر وصافي.